فضيته. عملوا لك عقد؟ مش عقد، بس ما بحترم يعني انه في عالم بتشوف راهبه بتفكرها قديسة، بتشوف خوري انا صار قديس، لا هن ناس عاديين انه عم بيلحقوا الله، بس في ناس عم بيلحقوا الله لانه ما لقوا شيء يعملوه ثاني. عم بحكي بكل صراحة لانه عملت لك عقد جنسية هيدي ما بحب احكي عن هالقصص. لا بس صار عندك عقد جنسية؟ انا عندي عقده بغير طريقه. كيف يعني؟ انه فينا نحكي؟ ايه اكيد تفضل. انه انا شخص بحس الجسم مثل شيء، مثل الالمازه، يعني مثل شيء كثير pure، كثير بالعكس، يعني انا كثير عندي احترام للجسم، بس المشكل انه دائما بيشوفوك من برا، بيفكروك لانه انت sexy، يعني انت كل يوم عم تعمل جنس، تمارس جنس ولا شو مش صحيح. يعني انا مش عقد، بس انا شخص مش كل يوم تمارسه. زل جنس، زل زل حاله. ايه بتعرف شو يا في قرف من هالشيء. يعني انت ما بتعمليه؟ ما بتمارس الجنس؟ لا بقرف. ما بتمارس الجنس؟ لا صريحة اصطفل ما بحب. ليه ما بحب؟ بقرف. عندي صديق بيقول لي no way جاني زل. عن جد واحد يعطي جسمه طرش يعني. بس انت ما يعني كيف رغباتك وين بتروح؟ ما في رغبات لشو؟ زل. بس ما هي حاجة، حاجة هي حاجة صحية. كذب كذب لا مش كذب، بتصير شيء مثل ما بدك. كذب. انا عندي كذبه، انت عندك انبسط بالمارس قد ما بدك، انا ضدك ما بحب. زل زل. بدك تقنعيني وتشجعي العالم انك انت ما بتعملي سكس مثلا؟ قال لك جيب لي حكيم يفحصني. بعدك انت هلا شو بنت؟ بعدك بنت؟ ما خصك. طيب مريم، ما في بنت، قلت لك جيب حكيم. ما في بنت حلوة او بشعة ما بتحلم تعمل عائلة، تجيب اولاد؟ قلت لك مجوزه حالي وعندي عرولة. وين الاولاد؟ ما حدا بيزل يعني. شو اتجوز؟ بتكره الرجال؟ بتكره بحب موت برجال، ما بحب النسوان، بموت برجال، بحبهم كثير، بس انا عندي اقتناع خاص راهبه سكس. ما فهمت شيء. طيب بدي لك انا اتهام، انت متهمه بالجنون. هالصراحه مش عم بمزح. اللي بيسمعك بيقول عنك مجنونة ميريام. شو؟ لانه ما بيشبه الناس، ايه ما بدي اعمل قصص الناس بتعملها، انا ما بدي يجي الرجال يزلي، ممنوع انا انزل، كثير عندي اذا بتحبي، اذا بتحبي لهيدا الرجال ونمت انت وياه ودلعك لا اي بدلع بعد 3 سنين بيروح بلبط فيك حاجة عامل حاجة كذب. شفنا المجوزين وشفنا العلاقات. عندك عم تشوفي غيرك وتتشبهي بغيرك، بس كثير عالم مرتاحة ومبسوطة. يمكن انا عشت يمكن بجو بيت في كثير مشاكل. يعني انا زعلان صراحة على جسمك انه ما عم تستعمليه، يعني زعلان انه لازم تكوني مبسوطة. استعمل اجوي حالي. بتعرف شو في امر؟ اول شيء خليني اقول للعالم، بتعرف قد إيه في امراض بهالدنيا؟ حسب الناس اللي بتعشريهم. كل العالم. حسب الناس اللي قررتي انك تروحي. ما تتحمم يومين شو بيصير فيك؟ انت بتتحممي كل يوم؟ عم بسألك ما تتحمم يومين؟ ايه طبعا. جسم الانسان ما نضيف. بتتحممي كل يوم يعني شو خص؟